واحد ال malade مسكينه mentale، واحد ال mythomane اللي ان شاء الله ربي يجيب لها المرض اللي ما يداوش، اللي راه فيها يكفيها. انا كي شفت عيوبك مدام، وشفت ال bracelet اللي كنتي دايرته، وشفت كشوفاتك وكشفوك عندي، اللي كانوا ياكلوا عندك في الدار ويشربوا كشفوك عندي. انا c'est pas de ma faute، تعرفي لا، c'est pas de ma faute، parce que انا حسبتك بنت خالتي وحسبتك مسقمه، ça y est، وحباباتي كيما نقولوا حنا كبروا بيك وجابوا لك الصوالح وديتي ومنا ومنا ومنا. اختي، اللي كانوا يشربوا عندك وكنتي دايرتهم حبابك جاو عندي لداري وقالوا لي: ميرا، غادي نحلوا لك عينيك. غادي نقول علاه؟ هذيك النية والنية حبيبه الله. قالوا لي: ميرا، هاشا كاين؟ هاد البنت خاله راكي تقول تجيبي لها الصوالح، وتقول ميرا كي تخرجي هاشا تقول قدامك هاكي دير، ومين تخرجي هاكي دير. الا مريضه يا حبيبتي، الله يشافيك. انا ما ندعيش على ولادك، parce que ولادك اللي فيهم ربي يعطاك غير بنت وحده عطاها لك عايبه مصحتها. ça y est madame، ربي يعطاك وليدات ما شاء الله، خسرتيهم انت، خسرتي لهم طبايعهم. انا ولادك ما عندي حتى حاجة معاهم، عندي انت يا الكلبة المكلوبه، يا اللي مش اللي. شوفي، نبكيك وانت حيه. تعرفي شنو اللي راكي تدخلي ب les commentaires وتعايري مرت باباهم، ناس ملاح نتوما. روحي يا المهبوله، يا اللي عليك دعوه الشر. سمعتيني مدام؟ ارعينا bloquer هذا الفخ ونولي.